بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم إن شاء الله غادي نتقاسم معكم واحد الخريجة المنابع أم الربيع. الجو في الحقيقة كان غزال، دزنا على مريرت، ولكن الطريق ديال مريرت ما بين مريرت وأم الربيع معذبة، عامرة فيراجات وضويقة. ولكن ملي كنا راجعين دزنا على عين اللوح، قلنا راه الطريق تكون زوينة، ولكن طحنا في كتر من ديال مريرت. الطريق ديال عين اللوح تيوسعوا الطريق ودايره بحال شي piste، بحال اللي راك دايز في ال piste. بقينا غاديين هكاك في الترابات والغبابر تا قربنا نوصلوا لعين اللوح، بقات واحد 6 ديال الكيلومتر عاد ولات الطريق زوينة. ديك الساعة عاد دخلنا لعين اللوح. في الحقيقة الجو كان غزال في منابع ام الربيع، كان الجو رائع، خصوصا انها كانت ما عمراش بزاف، ماشي بحال الصيف شهر 8 و7 تتكون عامرة، ما تلقى لا فين تستاسيوني، ما تلقى لا فين لا دوك البرارك دوك النوايل تقبط شي نواله لا والو. دابا تبارك الله الخير موجود والموايه تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله على الخير ديال سيدي ربي تبارك الله. الدنيا المياه غزاله بزاف، ما تسخاش تجي من تما بزاف. اش غادي نقول لكم، واحد الجو رائع. وسولنا على ثمن الكرا تما، الثمن ديال الكرا خلاص حنا ما بتناش، مشينا ورجعنا، ولكن قلت هي نسول وناخذ فكرة وحتى نتوما نعلمكم بهاد الفكرة ديال الكرا. في البرد قال لي تيكون ب 150 درهم الليلة. الدار دايرة مأتته، قال لك فيها كل شيء، كل المسائل اللي تنحتاجوها. وبالنسبة للصيف، الصيف تيتزاد في الثمن تقريبا تيدوبل، تيولي من 300 حتى ل 350، على حقاش تيكون الاقبال بزاف تيكون في الصيف. وبالنسبة لدوك البرارك، خضينا واحد البراكه ديك النوايل، خضينا نواله وما ديناش خلاص ماكلتنا، قبطنا جوج طواجن، طاجين ديال الدجاج، اللحم ما تيديروهش، قال لك غالي ما بقاوش يديروا اللحم، تيداروا غير الدجاج، جوج طواجن ديال الدجاج ومعاهم كل طاجين تيجيب لك خبزه كبيرة ما شاء الله ما شاء الله على خبز عندهم غزاله، تتعرف تما الشلوح غزالين تبارك الله، والناس طيبين وناس طبيعيين وتيفرحوا ببنادم وتيستقبلوا بنادم. المهم الخبزة خبزه كبيرة هي وجوج طواجن، كل طاجين معاه خبزته، ومعاهم برارد ديال اتاي جوج، واحد كبير وواحد صغير، مع النواله تتجلس شحال ما بغيتي في ديك النواله حتى تمشي على خاطر كخاطرك. المهم هادشي ب 230 درهم، 4600، وتتجلس على خاطرك. في الحقيقة جلسنا وتغدينا، تكينا شوية باش ارتاحينا باش نوليو نقبطوا الطريق. في الحقيقة الجو كان رائع كان رائع كان رائع. اللي غيمشي غير هي الطريق بعيدة شوية، الطريق بعيدة شوية، بحال دابا اللي غادي يمشي خص يبات باش يلاه يرتاح، اما تمشي وترجع من نهارك راه تتوصل عيان مفرشخ ما فيك ما يتجمع. المهم انا وصلت النهاية، تنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلبكم، ولو عجبكم الفيديو ديروا لايك واشتراك وتفعيل الجرس، وشكرا لكم.